بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين عدد ما في علم الله الكريم العظيم. متتبعي الكرام، كنتمنى ديروا جيم، ديروا كومونطير زوين بحالكم، والمتتبعين الجداد يفعلوا الجرس باش يوصل لهم كل جديد. وبغيت نبارطاجي معكم واحد الخريجه درناها عند اختي خديجه. كانت بدات عندها بنيه ومشيناش مع الحجر الصحي، ولقينا هاد الفرصه مشينا واحد اليومين، شفناها ورحبت بينا، الله يخلف عليها، دارت لنا رفيسه الغدا. ايوا نتوما هما ديال الخير، غتبقاو معايا، غادي نوريكم وغادي نبارطاجي معكم واحد الخريجه خرجناها، مفاجاه زوينه. المهم الدراري لعبوا وحنا ارتحنا شويه، بدلنا الجو، الحمد لله والشكر لله على فضل سيدي ربي. مشينا الكاسكاد، دوزنا واحد النهير، يكون عويناتكم زوين تبارك الله. كما قلت لكم لعبوا الدراري، وكان واحد الهواء تما خفيف ونقزوا تبارك الله عليهم ولعبوا، وكاين تما اللعاب، طيبنا تما الغدا. المهم الانسان كيبدل داك الروتين ديال كل نهار كل نهار. طيبنا واحد القصر اللي تكون فيه، دينا معنا اللحيمات، دينا معنا الخضيره والعقيريه والزويته والمليحه، وردينا غدنا تما يطيب كما كتشوفوا. حنا دينا معنا واحد البريمه، درنا فيها اللحم وقرة البصيله ومطيشه، درت الربيع والعقيريه حتى هي درتها كما العاده، سكنجبير والبزار والمليحه والخرقوم والزويته، وردينا الغدا يطيب. ومنين غلات هنا البرمه وطلع الفار، درت الكسكسوانه كما العاده. السميده كنبسبسها بالزويته في الاول، ندير لها الزويته وكندهنها مزيان وكنديرها تفور. ومنين فارت التفويره الاولى عاودتها نبرد فيها واحد شويه وندير ليها ان شاء الله
مشينا غير لديك البلاصه ديال الغابه، غير من هنايا ما دخلناش الشلالات لداخل. وكنوعدكم مره اخرى ان شاء الله غادي نمشيو لجهه الشلالات وغادي يكون تصوير زوين ان شاء الله. وحنا كنتساراو وحنا كندورو، لقينا واحد جوج حجلات كيتساراو وصورناهم. غادي نشوفوهم حنا وياكم ان شاء الله. واش غادي نقول لكم، درنا واحد المغامره زوينه صراحه. بقينا غاديين مع الطريق اللي كتشوفوا، حنا كنكتشفوا حنا كنشوفوا. عجبني داك الشيء، زارعين شجيرات صغار ودايرين عليهم السلك وكاتبين تما محميه. وحنا عجبنا داك الشيء، بقينا تابعين الطريق حتى حدينا داك الطريق. شفنا شويه بعينه، حنا بغينا نكتشفوا زعما شنو كاين. ومن تمينا راجعين مع الطريق قالت لي بنتي هانئ راني سمعت بحال الشخير ديال الحلوف. حنا اش غنقول لك، حنا ما عرفناش واش كاين تما الحلوف بصح. والمهم تمينا راجعين، رجعنا بحال كاين الطريق هنايا حيت المحميه غاديين عليها السلك. حنا بغينا نكتشفوا نشوفوا شويه بعينين. المهم تمينا راجعين، رجعنا بحالنا حتى خرجنا وشدينا المركوب جايين بحالنا للدار. بقينا كندويو داكشي وسولنا مول الطاكسي قلنا واش كاين الحلوف بصح، واش كاين الحلوف في هذاك الغابه ديال كاسكاد. قال لك راه كاين الحلوف. واش غنقول لكم، الحمد لله والشكر لله ما خرجينا الحلوف، هذا هو اللي كاين. المهم كان مهير زوين، ما يكون عويناتكم ان شاء الله. ولكن واخا هكا كدوزنا مهير زوين وبدلنا الجو ولعبوا الدراري وكلنا داك القصريه ديال الكسكسو. هذاك كلشي من فضل الله سبحانه وتعالى. ونتمنى من المشاهدين ما يكونش ثقيل عليكم، وشكرا على المشاهده.